قال توفقنا. طيب هقول لك على غنية ثانية، شو رأيك بغنية شمس الغنية؟ خليني اشوفك. لا هاي قديمة. قديمة. اسمعي هم. قولي. ولا واحد ولا 100 ولا 1300. دخيلك شو جديدة؟ هاي حبيبتي شو هاي بترقص هاي شو من 1000 سنة غناها. لا بتضربي منك إلها، خلصونا بقى، قوموا جهزوا حالكم هلا بيجوا المعازيم بكفتوا علينا كفاية. يلا عمتي يلا قايمين قايمين عقبال عند ابو جانتي يا رب وننعجق هالعجقة. لك لا تذكريني، ما عم يفش لي قلبي. لك خلص عمتي خلص، ان شاء الله انا والجولار رح نفش لك قلبك، بس نروح على السعودية رح نبعث له فيزا لابو جانتي وبركي بنجوزه بنت الكفيل تبعنا. بنت كفيل حبيبتي غير بنت امير ما بنجوزه نحن. يوه حبيبي قرب بص وبص بص زعلان ازعل ازعل نص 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 نص. احفظيها منيح. احفظيها روحي هلا بسمعك اياها، احفظيها منيح. يوه يوه شو بتعرفي تغني؟ دخيلك انت صوتك بجنن. خلص خلص. شرف عريس شرف. شلون شايف لي الطقم هيك؟ ان شاء الله حلو. اوه ما يحتاج ما يحتاج. لا انت يا ابو جانتي تستاهل تستاهل كل خير. يسلم دياتك يا ابو مشعل. ايه حبيب، شلون ملاقي الهمه اليوم للعرس؟ لا حصان ذب ابيض وجهك شرط. حلال عليك. اي والله، بس شوف انا بيك تروح الحين وتجيني بعد ساعتين، خلني اتضبط واتزين واتدهن واضبط شعري وحلق. لك وين بدك تحلق؟ تعال اخذك عند حلاقي ايهم، كاريزما ما في منه بجنن. لا يا رجال وين توديني؟ ما ابغى اطلع من الفندق، الحلاق شوف هذاك، شوفها في الفندق. خلني اروح واضبط نفسي وارجع لي بعد ساعتين. يلا بس الساعة 9:30 بدنا نكون بالعرس. إن شاء الله. نعيمان. لك ان شاء الله ما تبلع يا معلمي، عبان عندك يا شيخ الكار يا ملك اللانسر، اعطيني ايدك. على راسي يا جد، لا الله يسامحك ولو انت خلي لي اياك يا رب. الله يسلمك، اهلا وسهلا، شرفتوا يا ميت. اهلين وسهلين، اهلين بالشباب. عبال عند اولادك. شرفوا لهنيك. اهلا وسهلا، قعد العالم جنطة، قعد العالم. عود عود عمي عود. ميت اهلين وسهلين بالشباب، يا حلت علينا البركات بجاه النبي. ميت اهلين وسهلين، اهلين وسهلين، شرف حبيب قلبي. اهلين بالزلمه يا ميت، اهلا وسهلا والله، اهلين اهلا وسهلا. جنط مور معلمي، قعد العالم دغري هيك، عمل لك حركة شو بقى؟ يلا يلا ها ليك. شرفوا شرفوا يا ميت، اهلين وسهلين، الله يبارك فيك، اهلا وسهلا اهلا وسهلا، مبروك. شرف شرف، اهلا وسهلا اهلا وسهلا، يلا جاي ما بطول انا. اهلين وسهلين، الله معك معلمي.